تحذير. أنا واحد من الناس اللي ضاعوا بالمشاعر الرقمية. هاي الرسالة لكل واحد قال أنا تمام وهو من جوا مكسور، لكل واحد خبى وجعه ورا شاشة صغيرة من خلال بوست كتبه وبكى قدام تليفونه وسوى روحه بخير قدام الناس. إلى كل واحد سكت الوجع اللي بداخله خلف رمز بعد ما صارت الرموز إيموجي تحتل بهذا الوقت. نفرح بهذا وننكسر بهذا ونبكي بوجه أصفر ساكت. احنا مو بخير بس كل شيء تمام. أنا بعمري ما شفت، صار لي سنين ساكت ما حاج. هذا مو فيديو تنمية بشرية ولا نصائح نفسية محفوظة ولا وعظ ديني. هذا صوت بسيط من واحد منكم، يمكن يشبهك ويمكن لا، بس عاش نفس الغصة بين وجوه ما تتحرك ومشاعر تلبستها الإيموجي عن إنسان صار مخلوق رقمي يصرخ بصوت مكتوم. تعال نحكي شلون وصلنا لهاي المرحلة وشلون مشاعرنا صارت مجرد رموز على السوشيال ميديا. قبل سنوات كنا نكتب رسائل طويلة، يعني مثلا الواتساب اللي صار وسيلة للتواصل مع أصدقائنا، وحتى من إجانا الجدار الفيسبوكي لدرجة صار مثل حائط نكتب عليه كل أفكارنا وأحلامنا ونجاحاتنا، وكنا نتواصل ويا الأصدقاء ونتبادل الآراء. حتى وصلنا إلى تحويل سريع وعجيب لما الزمن صار مختصر وتحولت كلماتنا المفروض تعبر عن داخلنا برموز واختصارات. صار رد على قصة حزينة ما يكون إلا بهذا أو بهذا، وهنا اللي ضيعني واللي خلاني أوقف من 6 سنوات عن الكتابة بالجدار التواصل الاجتماعي الخاص بي، وظليت أتساءل وأقول هذا تواصل أو مجرد آلة ترد بأزرار. جربت مرة أشوف واحد كاتب مثلا عن انفصاله مع حبيبته أو فقدان أحد الناس اللي يحبهم، جربت أشوف التعليقات اللي عليه مليانة مثل هذا. بس أكو أحد سأل صاحب البوست شلونك هسه؟ شنو محتاج؟ شنو تحب تحكي؟ أنا سمعك، بس أنت ما راح تلقى بس رموز. استبدلت مشاعرنا حتى صارت واجب اجتماعي وغيبت مشاعرنا. ومو بس هذا، تغيرت كل مفاهيم التواصل لدرجة أغلبنا ننتظر ورا كل بوست أو صورة أو حالة نشاركها واحد يضغط إنه لايك. اليوم إحنا بمجتمع ما يريد أحد يفهمه، يريد إعجابات رمزية إلكترونية، ينشر صور وعد باللايكات ونشعر بالقيمة لما يزيد عددها. بس لو سألتك أكو واحد سمعك هذا الشهر؟ أكو واحد كرر عليك السؤال مرتين وقال شلونك عيني؟ شلونك من صدق؟ صار اهتمامنا بلا وعي انه نفتح شاشة تليفوننا الصبح ويا فنجان القهوة نشوف كم لايك حصلنا، ونتصفح فيديوهات كوميدية تعوضنا عن كآبتنا ونعلق عليها حتى لو كنا بأسوأ حالات. هذا العالم حولنا إلى كائنات تبحث عن تفاعل لا عن اتصال، وهالسباق ورا التفاعل ما يجيني ويجيك بدون فاتورة. وخلينا نحكي، إذا أنت كنت بعدك تسمعني أو تشوفني لحد هاي اللحظة، خلينا نسولف شنو سوى بينا هذا العالم الرقمي. العالم الرقمي انطانا هواي أشياء، بس بنفس الوقت سرق من عندنا أكثر، وهذه أكدتها دراسات كلش هواي لما حكت عن الاستخدام المفرط للسوشيال ميديا، اللي هو ارتبط بارتفاع معدلات الاكتئاب، القلق والوحدة، بما يعني صار الواحد من عندنا يعيش حياة مزدوجة، رقمية اللي بيها ناجح وجميل ومبتسم دائما، وواقعية اللي بيها وحيد يضحك بس على الشاشة ويحاول يتنفس تحت كومة من الضغوطات. فالشاب اللي يعيش على التيك توك واللي يصور نفسه وكأنما يملك الدنيا، ربما بالليل يبكي لأن يحس أنه هو بدون مكان وما عنده أحد. والبنت اللي نتابعها على السوشيال ميديا وتنشر صورها نتفلتر 24 على 24، يمكن تشوف نفسها بالمراية وما تعرف نفسها بسبب ضياعها بالعالم الرقمي. وهذا العالم انطانا جمهور، بس سرق من عندنا خصوصيتنا وسرق من عندنا السلام الداخلي. والمشكلة مستمرة مو بس على السوشيال ميديا، المشكلة أعمق يا عزيزي. ممكن لأنه تربينا أنه نكون كتومين ونخاف نبوح اللي بداخلنا. كبرنا وإحنا نسمع شكوى مذلة والبكي عيب، وإذا تطلع اللي بداخلك بلحظة انهيار هذا ضعف. شاب إذا بكى الكل يصرخ عليه ويقول له شلون رجال. وبناتنا
إذا عبرن عن نفسهن وشنو يردن نسمعهم أنت عاطفية زيادة عن اللزوم، وللأسف البعض يسميهن أم لسان وش قد يحكي. علمونا إنه نخفي مشاعرنا، ندفنها بداخلنا، ونتعلم إن الصمت أمان وإن الكتمان هو قوة. بعض الناس حتى استخدموا الدين بهذا الموضوع وعلموا وقالوا الشكوى لغير الله مذلة، اصبر تؤجر. بس ما حد علمنا شقد إنه الإنسان لازم يطلع اللي بداخله وما يخبي أي شعور، ولازم الصمت اللي بداخله نسمعه. هذا الصمت الجبري اللي فرض المجتمع علي وعليك أو الثقافة أو حتى بعض الفهم الخاطئ للدين تحول إلى كبت، والكبت هذا يؤدي إلى انهيار مثل ما أنت تعرف، وهذا الانهيار خطير على مستقبل مجتمعنا. وإذا كنت تتساءل بعدك مثلي إذا الكتمان يوجع، شلون نرجع نعيش بشريتنا؟ شلون نداوي هذا الجرح؟ ببساطة العودة مو بالتخلي عن التكنولوجيا، العالم الرقمي حاصرنا وماكو مفر من عنده، بس لازم نتعامل وياه بوعي عالي. نحتاج انه نعيد التواصل الحقيقي بيناتنا، انه نسأل بعضنا على سبيل المثال شلونك من صدق، مو سؤال عابر. ولازم نفتح اذاناتنا زين ونكون مستمعين لأي شخص تحسه يريد يحكي. نحتاج نرجع للكتابة، مو على مواقع التواصل ولا على طقطقة كيبورد، بل على ورقة أو دفتر مذكرات أو حتى رسالة لنفسك تكتبها إذا تحتاج تطلع شيء اللي بداخلك. نحتاج أن نترك الشاشة ساعة كاملة ونقعد ويا نفسنا ونخلي هذا النفس تحس بشعور الحزن والفرح والتعب بالضيق. نحتاج أن ننطي لنفسنا مساحة حتى نكون بشر، مو بس رمز على شاشة. والخطوة الأولى مو كبيرة بس تحتاج شجاعة. عزيزي وعزيزتي، إذا كنت بعدك تشوف هذا الفيديو أنا جدا أشكرك. وسواء كان عندك وجع بداخلك أو تعرف شخص من دائرة معارفك إنه هو تعبان أو أنت تعبان من التمثيل على السوشيال ميديا، أقول لك لا بأس إنه تكون مو تمام، ولا بأس إنك أنت تشعر بالوحدة، ولا بأس إذا بتشيت. الحرية تبلش لما تقول أنا مو تمام، وأنت تسمح لنفسك أن تظهر ما بداخلها. لأن العالم الرقمي ما يقدر الألم الحقيقي، بس إنسان حقيقي واحد يمكن يخفف عن وجعك لو سمحت له يتقرب. لأن الإنسان ما ينولد من شاشة، ينولد من قلب، ويحتاج أن يسمع ويرى ويحب. وهاي الخطوة ممكن تبدأ من شخص، من كلمة، أو حتى منك أنت. لذا هاي الدعوة للتغيير. وإذا تعرف أكو شخص بحياتك يمر بهذه الأزمة، روح اتصل عليه هسه وقل له شفت فيديو سولف عن موضوع وتذكرتك شلونك من صدق. يمكن يكون بهاي اللحظة هو هاي محتاج هالكلمة من عندك. لا تخفي شيء بداخلك وتخليها ورا رموز، لأن أنت عندك قلب ينبض بدون فلتر بدون خوف. وأتمنى من كل قلبي بهاي اللحظة أنت منصدق بخير وبشرفك. لا تخلي لي تعليق إيموجي. أودعناكم.